هذه نحسك عليه. غادي يقعدوا يحاسبوك اليوم على ما درتش مكياج. اليوم جيتهم simple العربية تاع البرومو بلا مكياج. بالله يا ودي قلت لك هذيك لا ثاني. لا بغيتي 19. اسمع هذا شهية اسمع وين وهذيك فهم. اسمع خالتي. مساء النور، مساء الانوار متتبعين صفحة بوتيك ملاك. البنات وين راكم البنات؟ اين انتن؟ اجروا معايا البنات. promotion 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 البنات، جروا جروا البنات promotion، بارطاجوا لي ال live على اوسع نطاق البنات. promotion يعني liquidation، عرفوا liquidation. راكي شابه عمري والله حبيبتي، راني simple simple simple، ماني دايرة لا مكياج لا والو. شوفوا عيني راهي cernée. يسلمك عمري. مساء الورد والياسمين. امولا بيلا بيلا صح. ها صح. البنات بارطاجوا لي اليوم ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. اليوم جبت لكم promotion تاع بوخفيف، نوعت لكم فيهم ملاءات تركيه وجلابه مغربية. البنات راهم باقيين حبيبات، يعني الاسعار ما تقولوليش اسعار منا اسعار في متناول الجميع، يعني الرعب. نبداو باش نبداو بالجلابه ولا بالملاءه؟ يلاه البنات باش نبداو. شوفوا الملاءه راهي الجلابه المغربية على يدي اليمنى والملاءه راهي على يدي اليسرى. ماما راهي هاك، راهي تميل، راهي ايوا هاي قالت لك اليمنى. هاي الله يبارك راكي منورة. merci beaucoup عمري. غالب فاطمة. فاطمة البنات سلام زهره على تسلم زهره العلا، توحشناك وتوحشنا la corniche. ام هديل قلت لك توحشنا la corniche، ما عرفتهاش la corniche. انا خاطيني la corniche. شتي كاع قالوا لك بدي بجلابه. جلابه ملايا حبيبتي. قالت لك وحده راهي عندي هنايا زبونه، قالت لك تجي باليمنى باش ربي يفتح عليك. نبداو باليمنى نديرو خاطرها. جلابه جلابه البنات، جلابه. هيا بسم الله بسم الله. شوفوا القاده اش غادي تبدا لنا البنات. نبداو ما غاديش نلبس لكم، راني عيانه اليوم باش نكونوا. عطيني تشوف التليفون 5 5 تاعي الاخر. ها هو طن البنات قاعد تشوفوا دقيقة صمت على اموات شو هذا البنات. راكي simple اليوم. oui حبيبتي سلعه ما شاء الله ربي يقدركم. شكرا سيليا رانيم ربي يخليك حبيبتي. البنات اين انتن؟ ولي تعطيني شوينغوم. راكي simple صح شابه. ام يسرا ورزان ولينيان حبيبتي ربي يخليهم لك. ربي يقدركم. 2 minutes اللي بقات لك غادي تخرج غادي تحرريها. منورة حبيبتي ملك. يلا هو البنات بارطاجوا لي اليوم ال live، نبغي ال live قنبلة. مساء النور لاحلى اسماء. شكرا ساره دالين ربي يخليك. كنشوفك نرتاح moralement ربي يخليك. C'est bon c'est bon c'est bon c'est bon. يلا هو البنات بارطاجوا لي اليوم ال live. هيا 300 نبدا ال live. هيا شوفوا جلابه ب 550 الف البنات، 550 الف. نعم ملأة ب 600 الف. ما بغيتش نزيد ال 50، كنت دايرة 650 دروك قلعت ال 50 في وشكم 600 الف. تحطيم الاسعار. ايا كنت دايرة نديرها 650، اقسم بالله لا نديرها 600. عندنا cliente عايشه معنا اللحظة تاع البرومو. يلا البنات. بارطاجوا ال live. نسلمك، ربي يخليك حبيبتي، ربي يحفظك. البنات، اليوم ما غاديش نلبس لكم، اعتذر منكم، ما نقدرش نلبس، راهم بزاف، mais حاجة شابه بالتنبات. البنات، شوفوا اول موديل للجلابه المغربية بالتنبات قطيفه. شوفوا البنات، بالتنبات. ام امين، ربي يخليك، يحبك ربي ان شاء الله. شوفوا البنات، شوفوا البنات، هذه 550 البنات، تحطيم الاسعار. شوفوا البنات، 550، 600 الملاءه. شوفوا البنات بالتنبات، الله يبارك، تدخلي للقلب. شكرا ام لينا، ربي يخليك حبيبتي. يا صاي ها. خليها في هذيك يقول. البنات، شوفوا هذا بالتنبات. شافيها هذه les couleurs البنات، فيش في اسمع، كل موديل باقي منها حبه. روحي من انت، روحي ماما الاولى تفرجوا لي فيهم les tailles حبيبتي، يعني كل موديل و quelques tailles هم فيهم. شوف فيهم M، L حتى ال XL باقي حبيبات البنات. c'est pour ça رانا دايرين liquidation، liquidation. قولي لنا les tailles، قولي لنا les tailles. هذه اللي كثيرة. les tailles ما كانش، كان L، X. كاين L، XL، double XL ما كانش البنات. ربي يحفظك، الله يبارك، شكرا حبيبتي. روب تاع عرس عجبتني بصح غاليه، ديروا لنا solde. كي دايرة روب تاع عرس حبيبتي؟ كاين موديلات جديدة لا غالب. شوفوا البنات، ال gris تاعها كي داير، même الرشمه design يتبدل. شوفوا بالتنبات البنات، هذه 550 الف البنات، جلابه مغربية بالتنبات البنات. شوفوا كي يجي، شوفوا منا، شوفوا ما غاديش نلبس لكم. لا لا، مكتوب لا. شوفوا البنات، فوتي حبيبتي، فوتي ما يجيك، مرحبا بك. شوفوا هذه كي تجي في اليدين رشمه، الرشمه اللي تجي في الظهر، في الصدر plutôt، تجي في اليدين. جوج كتخرج هاي طونه، ها هي طونه. شوفوا le noir تاعها البنات، شوفوا le noir، le noir في L البنات، la taille L. شوفوا 550 الف البنات، 550 البنات، 550. شوفوا كي تجي في اللبسه ولا اروع، يعني الموديل حقيقة صراحة شابه، جاية قاطفه خفيفة البنات، حاجة qualité. اعطيني نوري لهم. يا سلام يا سلام، 550 الف البنات، promotion ولا اروع. عاطفة بريمي شنو؟ واه هذه تاع المغرب البنات، ماشي تاع البلاد. قطيفة يعني كيقولوا المبره، المغاربة كيقولوا المبره. السلام، واش راكي الزين ام لوجين؟ راني غاية الحمد لله حبيبتي. شوفوا ال motif البنات، هادي شوفوا كل وحده ويعني وعندها الرشمه تاعها. المهم البنات راهم بزاف، راهم باقي لي حبيبات، كل وحده و la taille تاعها وكل couleur و la taille تاعها. شوفوا ال bleu تاعها تقتل سينما، bleu rose البنات، حاجة شابه. فيهم تاني هادي، يعني كل حبه هادو راهم promotion البنات 550 البنات. المهم جلابه تاع الشابة، شكرا عيونك الشابين. لبسي غير وحده كيفاش تبان. OK عطوني شنو نلبس لكم؟ طوني noir، طوني noir، طوني نلبس البو. شحال توصيل للبليده حبيبتي؟ سعر التوصيل خاطيني. هذيك ثلاثة صغيره. لا هذه double XL، خلينا نلبس لهم بعض. انتي تهبلي انجاد من انا من ورقله، ربي يحفظك شكرا. ما كانش كخاب حبيبتي اللي ما حبيبتي بالله ما فهمتكش. شوفوا البنات كاني لبستها. هاتو جريب 550 والولايات 600. شوفوا البنات ها يلا زيدي عطيني لك هذيك الصباط ثاني noir، ثاني noir اللي كنت لابساته باش يبان مع الطعام. ال versage. زوجة تا تا تا. هيا نقول لكم البنات، شوفوا الجلابه هاي لا 550. البنات، راني لبست لكم وحده باش تشوفوها كيفاش دايرة البنات، promotion ولا اروع. شوفوا البنات، 550. تنباع. تنباع قال لك. هذا كانت 3800. شوفوا البنات، راهي 550. شحال الجلابه الزرقاء من فضلك؟ سلام نعمل الا قلنا نلبس لكم دروك يا حوايجه. شوفوا البنات، هذه 550 راهي promotion البنات، جلابه في المبرة. يعني البنات قال لك الحاضر يعلم الغائب. تهبلي ما شاء الله. شكرا عميراتي رب. اي البنات بارطاجوا لي ال live، وين راكم؟ قلت لكم الحاضر يعلم الغائب. غادي نلبس لهم غير couleur باش يعرفوا ثاني. حماتك حبيبتي، الله يسهل لكم ان شاء الله. مرات الملاعب قاعدة غادي نشوفي عطيني ال léopard. léopard تاع مولاي. زعما léopard انا كانوا يديروا لي شحال تاعو. بس انا قلت لك تاع مولاتها، علاش راني نقول؟ البنات، شوفوا لي هذا الموديل مبرة ثاني قطيفة تحسبوها. شوفوا قطيفة تاعها top du top، شابه البنات. شوفوا هادو راهم déjà تاع الهدوب، راهم la mode. شوفوا البنات، هادو 550 البنات، 550 البنات، ما تراطوش l'occasion. الجلالي هايلين قطيفه. راني بارطاجيت امولاتي، شكرا حبيبتي. حلوة حلوة زين ما شاء الله. اسمها بريكسي، شكرا. شابه وانتي شابه، شكرا حبيبتي. البنات، شوفوا les couleurs اللي متوفرين فيها. هادو راهم باقيين ثلاث حبات. باقي جوج. البنات، المهم فيها léopard كما راكم تشوفوا، léopard وفيها ال bleu وفيها هذه الموف اللي راني لابستها. هادو 550 البنات. سلام حبيبات، وحشناكم. كبير في جلابه، شحال الرقم تاعها حبيبتي؟ double XL. شابه ما شاء الله. البنات، ها راني لبست لكم، درت لكم خاطركم، يعني ابداو طلعوا لي live باش راه كان قرب كان 400 عاود هود. لازم نشري هذه المرة ما فيهاش اموله. مرحبا بك حبيبتي. normalement تدو ثلاثه، يعني 550. qu'est-ce que c'est عندك؟ 1 مليون 600 ولا كلش يجي عليك. الله يبارك خدوج، تحياتي لك يا عمري قلبي، شكرا حبيبتي. شوفوا 550 البنات، ما طراطوش l'occasion. راني تحطيم الاسعار، يعني راني بالخساره. حبيبتي، عندك حاجة تاع مناسبات؟ حبيبتي، دروك راني في ال live، راهم كاينين المناسبات والافراح. جيب. ليه قلتي؟ ايوا. هاي تدي تاع راجلها وتاع امها وتاع البنات. شوفوا البنات هذا الموديل، هذا شرفي les couleurs. هاكا نبغيكم ساجيات. شوفوا البنات، هذا هادو شوفوا شا فيها les couleurs. فيها الموف، فيها ال bleu وفيها البوردو اللي راني لابستها. هاي 3 couleurs هذا الموديل البنات، تهبلي ما شاء الله. شكرا كلشي شباب، شكرا الله يبارك، شكرا. شوفوا البنات كيفاش جاي، هادو راهم 550 الف البنات. قال لك البس يا القليل. تسعة اللي تدي تسعة ليها وامها واختها. شكون قالها هذه؟ قالوها ها هذه غير باقية حبه. couleur هذه ال bordeaux. كاين موديل ماشي كيف كيف، غير كاع اللي كيف كيف. صح معليش. ايا غادي نلبس لكم وحده، قولوا لي لا شابه ولا les robes تاع قاعدة ما كانش برومو فضلا. كي دايرين حبيبتي؟ تحية عطراء السومه. حياة حياة حبيبتي، القلب المال العشق عندك هادو كاع غلط. كيما لاباس كانت معايا في l'auto، قلت لها مريم كي راكي حبيبتي ça va عمري لاباس قلبي؟ قالت لي ولا اش تقولي؟ داتهم كاع. انا وين دخلتيني؟ اسمع انت يدك والراحة. راني نعاون. صبروا البنات، غادي درتوا لي لبسي. ما كنتش باغي نلبس، بصح ورينا بدعية قيمه. حبيبتي، اليوم البدعيات غير ما تهضروش معايا. هذه باقية حبه، هذه باقية حبه. صحاب العرايسات، شوفوا rose البنات، شوفوا لي هذا ال modèle ال rose bébé البنات، اقصد فساتين سهرات. كي دايرين؟ كاين غير القطيفه، كاين غير القطيفه، هو جاي البرد. هذه تاع قطيفة تاع ربيع تاع خريف. rose mignon. شوفوا هذا rose bébé mignon. البنات، شوفوا كي شابه البنات، 550 الف. شوفوا في اليدين كي تجي قولها قولها. دونتيل البنات. la robe sur بداية الخضرة اللي موراك حبيبتي روعه، قاعدة راك لبستيها في العرس حبيبتي؟ la robe اللي لبستها في العرس sur commande، جايه سواغي وجاية خرج في ال live ويوري لك الموديل. البنات، شوفوا الموديل هذا، عطيني les couleurs اللي فيه اللي راهم متوفرين باقيين. هذه la couleur بقات حبه. شوفوا كي تجيب لنا البنات، هادو راهم برومو، السومه عسل مقطر على القلب، الشهد. كما راكم تشوفوا، هادو راهم promotion 550. واش فيها les couleurs ال rose؟ واش فيها les couleurs؟ هذه باقية جوج حبات rose، راهم باقيين زوج حبات rose، ما فيهاش les couleurs. الحب فيك الجمال ومعك المتعه. fleur de montage حبيبتي، قبولاتي روعه، عن جد يهبلوا. شكرا حبيبتي. ايا عطوني حاجة واحدة اخرى. ça y est، c'est bon، ça y est البنات، جلاليب راهم خلصوا، يعني هادو هما les modèles اللي متوفرين في الجلابه. غادي نلبس لكم الملاءات. اليد اليسرى مع الخت فاطمه، شوفوها فاطمة وحدها. البنات، شوفوا لي هذه الملاءات تاع الجاكوار. بدينا بالجاكوار، بداتها لنا بالجاكوار. شوفوا الجاكوار تاعها، السبع زهرتي واعرة البنات. toujours la marque سيراز، باش ما تغلطوش في la marque، تقولوا بالك اسماء راهي تبيع البطي. اسماء ما تبيعش البطي، اسماء تبيع la marque، la marque سيراز. شوفوا راهي تردح وحدها البنات، يعني في ال crêpe de soie. هاي la deuxième modèle، شوفوا البنات، شوفوا في ال versage. هادو البنات شحال راهم؟ 650. هذه نلبسها، هذه خليها لي نلبسها، هذه اللي تلبس باش تبان البنات. واه 600، هادو 600. فكروني فكروني فكروني، نحبك ونحب كل لبسه نتاوعك ومشترياتك. كان راجلي بولحيه يجي عندك. ام المعاويه، شكرا حبيبتي ومرحبا بك عمري. سقسيتي ولا تاع مستغانم؟ ماشي من مستغانم. شوفوا البنات، هادو راهم 600 الف البنات، الملاءات 600 الف. هذه بامبوليتا البنات، la marque بامبوليتا معروفة مع سيغاس، هي ماركة واحده. شوفوا البنات بامبوليتا، هادو كاع راهم 600 البنات، هادو كاع اللي كانوا يديروا 12 راهم 600، يعني النص بالنص. هذه جاية قطيفه. واه شوفوا البنات، هادي هاكي مروه شبيبي قد بيتكم. شوفوا البنات. شنو نقعد انا نشد منها ونمد لك. شوفوا البنات، هذه راهي 600 البنات، ملاءة تاع الكريب، ملاءة premier choix البنات، راهي 600 الف البنات. هذيك نلبسها، هذيك تاع البولون ديك. شوفوا البنات، هذه تاع léopard تاع العين ثاني. شوفوا كاين اللي بال fermeture البنات، la ceinture، وكاين اللي تلبس هكا جلابه البنات، فيها deux motifs. هادو راهم 600 البنات، promotion تاع القنابل النوويه. السلعة ما شاء الله. متابعه من الصحراء ام ياسمين، مرحبا بك حبيبتي. البيضة اللي من وراك وشحال؟ واش هي البيضه؟ ما فيهاش، ما عنديش بيضه. شوفوا البنات، هذه تاع الخويمسه، شوفوا هادو راهم 600 استراسي البنات، la marque بيت كوين، راكم تعرفوها la marque بيت كوين. عطيني هذه برك صورها. شوفوا البنات، هادو راهم 600. نلبس لكم هادي، يليق هادي تتبان، ما نحقروش الملاءات. لبسنا الجلابه ما نلبسوش الملاءه. ها لبسنا هادي، ما دخلتوها ليش. هذه كيما اللي وريتها. شوفوا البنات، هذه الملاءة صدقوني صدقوني، قسما بالله لا راهي تحت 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 راس مالها، قسما بالله. ديري توصيل المستغانم. oui حبيبتي، ربي يبارك. يعني ما بغيتش نبخل لكم، راهم باقيين زوج حبات، ثلاثه، زوج حبات، زوج حبات، حبه. بغيت يعني كل وحده بالك كانت في غرضها. هذه صدقوني راهي تحت راس مالها با. شوفوا البنات كي جاية جاية دونتيل. شوفوا، هذه راهي 600 البنات، فيها ال noir وفيها ال bleu، bleu nuit، راه bleu nuit، فيها ال bleu nuit. البنات شوفوا لي هادو شانيل، هادو شانيل، شوفوا شانيل. شوفوا البنات، هذه شانيل، هذه راهي 600 او 600. كنت باغي ندير او حبست. البنات هادو شانيل، ملاءات شانيل. شوفوا جو هنايا بالحزام. لا، شوفوا هذه راهي فيها deux couleurs، فيها ال gris وفيها le bleu. البنات ديري توصيل عين صالح. oui حبيبتي، ندير خدمة التوصيل ل 58 ولايه، مرحبا بكم البنات. هيا شوفوا البنات هادو les modèles، هادو كاع الملاءات راهم 600 البنات، promotion ولا اروع. شوفوا البنات هذه في الشانيل، شوفوا الشانيل هذه. باقي لي البنات حبيبات، يعني من كل موديل حبه زوج، حبه زوج، ça dépend و la taille. هادو يلبسوا les grandes tailles البنات، يلبسوا حتى لل 48 50. البنات اللي راهم باغيين لي، شوفوا الشانيل هذه راهي في ال bleu وال beige. شوفوا الشانيل هذه LV، هذه LV كامل. شوفوا LV لوي فيتون البنات، ما طراطوش. هذه يعني خريفيه، حاجة جاية شوية غليظه، يعني تتبس دروك. هذه كاينه. كما راكم تشوفوا فيها le vert تاعها. اللي لابستها شحال حبيبتي؟ راهي 600 الف، راهي promotion ارض تاع بصح، تحت الراس مالها. هادو ما راهمش باقيين بزاف. شوفوا البنات اللي راني لابستها فيها ال bleu nuit تاعها، صح معليش، فيها le noir وفيها ال bleu nuit، معليش. المهم ان ال bleu nuit تاعها كانت حبه. كانت حبه. البنات شوفوا لي هذه تاع الخامسه، راهي تاني 600 البنات، شابه بزاف في ال premier choix. شوفوا ما نقدرش نلبس لكم. المهم هادو الملايات البنات راهم برومو، يعني برومو ولا اروع. عطيني تشوفي شو كاين. وين راكم البنات؟ عجبتكم البرومو ولا ما عجبتكمش؟ هادو ثاني. واه البنات شوفوا لي هادو يعني غير ما طراطوش البنات. هادي جلابه ملايه، هادي deux pièces، فيها هادي la robe décolletée ومعاها هذا تاعها ومع الحزام البنات. هذه راهي 600 الف البنات، فيها بقات لي حبه في ال noir البنات، 50 البنات. ال noir راهي باقي لي حبه la taille 50، وال blanc راهم باقيين لي زوج حبات 46 46. هذه deux pièces البنات، ملاءة deux pièces. غادي تنجم تصوريها، تجيبي لي نصورها. noir راهي باقية 50. شابين الله يبارك. كدير نتواصل باش ترسلي لي فلوغ حبيبتي، بعتي لي في الخاص واتساب ميسنجر صفحة، بعتي لي الموديل اللي راكي حباته ونبعث لك مع شركة توصيل ياليدين avec versement bien sûr مسبقا، لا خاطرش ياليدين مانيش دايرة عقد شراكة معاهم، c'est pour ça تفيرسو لي تصوري لي le talon ونبعث لك مع ياليدين. ياليدين مانيش دايرة عقد شراكة باه يجيبوا لي la somme تاع الموديل. شوفوا البنات هذه تاع الخامسة شابه بزاف، classe بزاف و top بزاف. ال noir لا هادو راهم 600. ما جبتيليش ال gris تاعها والله. وين جاي؟